عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين. اليوم غنقول لكم كاع المنتوجات أولا كاع لي زينيتويون ديال الوجه الجوي ديالهم والترقيم ديالهم في لابليكاسيون ديال الجودة ديال المنتوجات أولا لي زانغريديون المكونات ديال كل منتوج. اليوم غندير لكم لي زينيتويون ديال الوجه. غنبداو بهاد الصيغة بهاد الخضر. الصيغة بالخضر كيف كتشوفوا. الصيغة بالخضر بالنسبة للترقيم اللي عطاتو لابليكاسيون كيف كتشوفوا معنا 43%. الترقيم اللي هو سيء جدًا، ضعيف جدًا، ما عنده حتى شي فائدة للوجه، بحيث كاين فيه الفينوكسيتانول كيف كتشوفوا. هاد الانغريديون أولا هاد المكون هو مسموم للوجه حسب الدراسات اللي كتشوفوا معنا في الفيديو. هاد الدراسات كاملين داروا 4 دراسات كاملين كيأكدوا أن هاد المنتوج عنده واحد الخطر على الوجه سواء على المدى القصير ولا المدى البعيد، وحتى المكونات الأخرى اللي فيه كاملين ناقصين وما عندهمش ديك القيمة. بالنسبة لهاد الأخضر راه ديال البشرة الناشفة أولا والبشرة الجافة، وعاطينو ترقيم 43% اللي هو ترقيم سيء جدًا. كاين معاه دي زانغريديون آخرين ولكن ماش هداك الانغريديون اللي خايب عاطي ترقيم خايب بزاف لا بو. كيف كتشوفوا راه فيه مكونات أخرى ولكن هادوك المكونات اللي قلت لكم اللي خايبة بحال الفينوكسيتانول عندهم تأثير خايب على لابو سواء على المدى البعيد ولا المدى القريب. بالنسبة للمنتوج التاني هو هاد الصغار اللي هو أزرق كيف كتشوفوا. هاد الصغار الأزرق هاد الصغار الأزرق بالنسبة للترقيم اللي عاطينو الترقيم حتى هو ترقيم سيء ممزيانش. هذا اللي في البلو سيال كيف كتشوفوا. الترقيم اللي عاطينو ترقيم سيء ما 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 زوينش، بحيث لي زانغريديون اللي فيه تا هو فيه فينوكسيتانول تا هو عاطينو 43%، وفيه الفينوكسيتانول اللي هو مادة مسمومة وعندها تأثير على سواء على المدى البعيد المدى القريب على لابو، وهو ديال البشرة حتى هو الجافة ولكن اللي جافة بزاف. بالنسبة هداك الأول ديال البشرة المختلطة هذا البشرة الجافة 100%. حتى هو فيه 4 دراسات اللي كيأكدوا أن مادة الفينوكسيتانول سيئة وعندها تأثير على المدى البعيد والمدى القريب، اللي هو سيء على لابو، كيدير حساسية، كيدير مشاكل من بعد. يعني حتى هاد الترقيم اللي عطاو ترقيم اللي هو ناقص بزاف 43% ترقيم اللي هو ناقص بزاف. والناس اللي بغاو يشوفوا الدراسات راه غنخليها لكم في الديسكريبسيون، واللي بغا يتأكد حسب الدراسات زعما الدراسات كيأكدوا أن هاديك المادة راها مسمومة على لابو. كنخلي لكم في هداك الترقيم ديال صغار الأزرق كيف كتشوفوا ديال البشرة الجافة جافة 100% هو 43% كيف كتشوفوا معانا. هادو هما لي زانغريديون راه فيه حتى هاد السيترات 20 السيترات 20 تا هو ماشي شي حاجة ولكن عنده إفي خايب من بعد. كاين هاد الصغاف اللي هو شفاف اللي في البلو سيل هو شفاف ماشي الزرق، هذا شفاف smooth cleanser عاطينو ترقيم ديال 41%، وهاد الترقيم حتى هو اللي ناقص بزاف ناقص كاع على الأول. هذا ديال بامبي سكين كيف كتشوفوا. هذا حتى هو عاطينو ترقيم 41%، ترقيم اللي هو ناقص بزاف. فيه تا هو مادة الفينوكسيتانول اللي هي خايبة وعندها إفي خايب. كيف قلت لكم غنخلي لكم الديسكريبسيون كاع الدراسات اللي داروا على هاد المادة وكيأكدوا أنها مسمومة سواء على المدى البعيد ولا المدى القريب، وعندها إفي خايب على لابو، كدير تحسس، كدير مشاكل من بعد لابو. والترقيم كيف كتشوفوا ديال سيغاف اللي هو شفاف داك البلو سيال ديال بامبي سكين هو 41% اللي هو ترقيم سيء جدًا ضعيف. يعني الإنسان ما يديرش شي حاجة لوجهو اللي متأكدش منها وما تيقش فيها، سورتو الثمن ديالهم ماشي ثمن رخيص، راه باغمي اللي زعما من لي برودوي اللي الثمن ديالهم راه تبارك الله راه فوق 100 درهم. 120 100 درهم والصرف. بالنسبة لهاد العنصر الموالي هو هاد الجل نيتوايو تا هو ديال لا مارك فانسي يمكن. هاد الجل نيتوايو اللي هو غوز وكيشريوه بزاف الدريات حيت رخيص. كيف كتشوفوا كيشريو بزاف ديال الفيميد. جل نيتوايو تا هو هاد الغوز كيشريوه بزاف الدريات حيت الثمن ديالو رخيص ولكن راه عندو إفي من بعد. عاطينو الترقيم ديال 16% يعني راه خايب 100%، ترقيم اللي هو سيء جدًا. سيء جدًا. وفيه واحد المادة كيف كتشوفوا سميدها طويلة هنايا راه عندها إفي خايب ديريكتومون كدير الحساسية، كدير تهيج البشرة. وهاد الدراسة راه غنخليها لكم في الآخر. غنخلي لكم الدراسة اللي كتأكد أن هاد المادة راها مسمومة وعندها إفي خايب على لابو. والترقيم اللي عطاوه كيف كتشوفوا راه 16%، 16% يعني راه سيء. ولي زوطخ انغريديون والمكونات الأخرين اللي كتشوفوا راه تا هما دي زانغريديون اللي خايبين. شوفوا كلهم عندهم ريسك على لابو. هذا هو الترقيم ديال هاد فيمين أولا جل نيتوايون داك الغوز اللي كيستعملوه مؤخرا بزاف البنات.
ترقيم سيء جدًا 16% كيف كتشوفوا. كاين هاد الأزرق تا هو من فيمين، تا هو جيل نيتوايون، تا هو التمن ديالو رخيص كيتباع نيت عند مول مكياج ولا عند بارافارماسي. الترقيم تا هو ديالو سيء جدًا، هانتوما غتشوفوا، ها الكود barre ديالو شوفوا واش غيعطيني، 36%. ترى أحسن من الآخر شوية، ولكن 36% تا هي ناقصة بزاف. فيه فينوكسيتانول تا هو مادة خايبة بزاف، فيتامين، هذا هو السمية ديالو، فيتامين عفوًا، تا هو السمية ديالو تا هو زعما خايب، عنده des ingrédients فيه الفينوكسيتانول اللي هو خايب للوجه. ها هما الدراسات كيف قلت لكم، راه حطيت لكم كاع الدراسات اللي كيكونفيرميو أن هاد المادة راه خايبة للابو. حتى الناس اللي شكوا ولا شي حاجة في مصداقية تاع لابليكاسيون راه يدخلوا ويشوفوا السيت اوفيسيال ديال الدراسة اللي كيأكد أن هاديك المادة راه عندها إفي خايب ومضرة للبشرة. وهادو هما المكونات كيف قلت لكم، بخاس كلشي عنده low risk، يعني عندهم واحد ريسك ممكن يأديو لابو. وهداك فينوكسيتانول راه ديريكتومون باين عنده moderate risk، يعني الريسك قريب أنه يدير لك تحسس ويدير لك تهيج. وحتى الترقيم راه ناقص بزاف، شنو هي 36%؟ واش الإنسان غيدير واحد الحاجة لوجهو اللي ما تيقش فيها؟ بالنسبة للجيل الطويل الأزرق كيف كتشوفوا ديال الفيتامين عاطينو ترقيم ديال 36%، الترقيم اللي هو ناقص بزاف وإيفيتي بعدو منو. كاين هاد بيوديرما جيل نيتوايون ديال بيوديرما كيف كتشوفوا هذا، الترقيم ديالو اللي عطاني بالنسبة لابليكاسيون هاد بيوديرما كيف كتشوفوا هاد الزرق، الترقيم ديال 65%، ترقيم اللي هو جيد كومام أحسن من داكشي اللي فات. سي بيومجيل موسون هذا ديال بيوديرما داك الأزرق كيف كتشوفوا، هذا الترقيم اللي هو جيد جدًا. وحتى المنتوجات اللي هما شاكين فيهم غير شوية هادو هم low risk، عندهم ريسك اللي هو ضعيف بزاف أنهم يعودوا للبشرة. و65% الترقيم اللي هو جيد بزاف. يعني ندير واحد الحاجة لوجهي وأنا تايق فيها. كيف كتشوفوا جيل نيتوايون ديال بيوديرما زوين بزاف وعطانا ترقيم ديال 65% اللي هو ترقيم جيد جدًا. وواخا هاد الترقيم زعما المنتوجات اللي كاين اللي عندهم low risk واخا هكاك، الناس اللي عارفة عندها الحساسية ديالها من هاد المنتوجات اللي عندهم low risk تيفيتيهم، واخا هو جيد وعنده بزاف دي زانغريديون اللي فيه عندهم زعما إفي زوين على لابو كيف كتشوفوا معانا. ولكن واخا هكاك الإنسان يشوف المواد اللي عنده تحسس منهم ولا عنده عارف لابو ديالو ما كتوالوش مع هاديك المادة بالضبط يإيفيتيها. وساهل كنجرب من الأول للثاني، بعدا كنجرب هادوك اللي عندهم ترقيم جيد جدًا كنشوف نجربهم، واللي ما لاقش ليا نعرف واحد من دوك لي زانغريديون اللي عندهم low risk ولا عندهم واحد الريسك اللي هو قريب ممكن يأدي لابو نإيفيتيهم. كاين هذا ديال نيتروجينا، هاد الزرق كيف كتشوفوا، هاد الزرق ديال نيتروجينا عاطينو الترقيم ديال 37 ناقص بزاف تا هو بور هاد الهيدروبوست ديال نوتروجينال، حيت فيه جوج ديال المواد اللي هما خايبين بزاف لابو، جوج ديال لي زانغريديون خايبين لابو كيف كتشوفوا. هاد الصوديوم ديال لورات سولفيت والفينوكسيتانول اللي شراه قبل في كاع لي زانغريديون ولا كاع لي جيل نيتوايون اللي عندهم ترقيم اللي هو سيء. شوفوا هاد الصوديوم لورات سولفات، شوفوا الدراسة اللي كتأكد أنه راه خايب وعنده إفي خايب على. كيف كتشوفوا هذه هي الدراسة، نخليكم بيان سور كيما قلت لكم غنخلي لكم اللين لكاع لي دراسات اللي داروا، وممكن تدخلوا تشوفوا زعما السيت اللي ولا الدراسة اللي كتأكد أن هذيك المادة راه عندها واحد ليفي خايب على لابو وكتأدي وكاين ريسك كبير. كيف كتشوفوا نيتروجينا الجيل نيتوايون ديال نيتروجينا راه عاطينو ترقيم اللي هو ناقص بزاف كيف كتشوفوا في لابليكاسيون بالدراسات اللي كتأكد المواد اللي فيه سامة وكتأدي لابو. غنخليها لكم كيف قلت لكم في الديسكريبسيون. شوفوا الترقيم اللي عاطينا ليه هنايا، راه عاطينو ترقيم اللي هو ناقص بزاف. كيف كتشوفوا ناقص بزاف، ميمكنش ندير شي حاجة لابو ديالي اللي عندها إفي 37% راه ناقص بزاف وخلاص هذا راه مرخيش، هذا راه غالي، حتى هو غالي، ولكن الإشعارات كيخليو الحاجة تبان. فيه جوج ديال المواد كيف كتشوفوا. بالنسبة للجيل نيتوايون الموالي، الجيل نيتوايو الموالي اللي غنوريكم هو هذا ديال لا روش بوزاي، هذا ديال لا روش بوزاي راه غالي، راه مرخيش، والترقيم ديالو حنا غنشوفوه دابا. كيف كتشوفوا عطاني ترقيم 43%، ترقيم اللي ناقص بزاف تا هو بور فيه الفينوكسيتانول اللي مادة سامة، وكيف كنقول لكم من الصباح راه مادة كاينة بريسك في كاع لي جيل نيتوايون اللي كيابليكيوهم الدريات على الوجه ديالهم وحتى الدراري. المهم كاع لي جيل نيتوايون فيهم هاد المادة ديال الفينوكسيتانول وعاطينو ترقيم اللي ناقص، يعني حتى لي زانغريديون الآخرين اللي فيه تا هما معندهمش واحد زعما الفائدة كبيرة لابو. ترقيم 43% ترقيم ناقص بزاف، وفيه الفينوكسيتانول كيف كنقول لكم من الصباح راه مادة خايبة مسمومة للابو
à éviter هاد البرودوي à éviter تركيب ناقص فيه des ingrédients risqués لا peau عندهم واحد الريسك اللي هو باين واضح لا peau à éviter كيف كتشوفوا هما الدراسات اللي كيكونفيرميو أن هاد المادة مسموم عندها effet خايب على لا peau. كنخلي لكم كيف قلت لكم description اللي هي ديال كلشي. وبالنسبة للا روش بوزاي حتى هي راه شفتو تركيب 43% تركيب اللي هو ناقص بزاف بزاف à éviter وبعدو منهم ما صالحاش. ندوزو بالنسبة للجل نيطوايون الموالي. بالنسبة للجل نيطوايون الموالي كواد CVR هاد الجيل ديال CVR كيف كتشوفوا جيل موسون سيبيا كلير 93% ترقيم جيد excellent ما فيه حتى شي مادة اللي هي خايبة لابو. كيف كتشوف كاين هاد الساليسيليك اسيد نورمالمون هو مادة اللي هي جيدة ولكن كاين الناس اللي قلال عندهم الحساسية منها ولكن الترقيم اون جينيرال احسن تضمنها باشتراك وتخلوا لي في الكومونتير كاع لي برودوي اللي بغيتو نقلب لكم عليهم نعطيكم المعلومات اكثر عليهم. وعندي لي زعما غتلقاو حتى في الديسكريبسيون اليان ديال لاباج فيسبوك ولا اي حاجه وحتى الجروب فيسبوك خلوا لي فيه لي برودوي اللي بغيتو نقلب لكم عليهم ونجيب لكم فيدباك عليهم بالتدقيق. ما تنساوش تدعمونا باشتراك وتشاركوا الفيديوهات ديالنا مع الناس المهتمين بهذا النوع من المحتوى. والى اللقاء الى فيديو جديد باذن الله.